ستعاينون في هذه القصة الحقيقية التي وردت مباشرة على مسامع أمير المؤمنين عبد الملك نهاية الأسير اللخمي بفرجه أخيرا بعد العسر الذي مر فيه وبعد تمنيه الموت. فلكل شيء عقدة ولكل شيء حل، فالقصة وصلت أوجها بتمني الأسير الموت، وجاءه الفرج من حيث لا يحتسب. جاءه من مناظرة صفع بها جبهة كبير البطاريق، وسترون ما مدى قوة رد هذا الأسير، ورده يدرس حتى يومنا هذا في علم المناظرة بين الأديان. وستسمعون كيف نجا بطريق البرجان من جب الموتى، وكيف نجت زوجته أولا، وستعرفون لماذا لم تنقذ زوجها معها. فهل الحب يمنع أن تنقذ من تحب؟ يلا نبدأ. ونحن في الجب إذا أنزل علينا حي الرجل توليت أنا قتله، وإذا أنزل علينا حية امرأة تولت زوجتي قتلها، حتى لا يبقى معنا في الجب أحياء من الجنس الآخر. وبقينا على هذه الحالة إلى ما شاء الله، حتى في يوم من الأيام إذ بدلو فارغ قد تدلى علينا، وليس من عادة أهل هذه البلد أن يدلوا بدلو فارغ للشرب، فهذه كما تعرفون من الحلقة السابقة هي جب الموتى وليس مخصص للشرب. فعرفت أن هؤلاء القوم ليس قوم البرجان، وإنما هم روم جيران هذه البلد، وهم قومي. أتوا ليطلبوني ويبحثوا عني، فوالداي تفطرا قلبهما حزنا علي، فوضعت زوجتي في الدلو الفارغ فسحبوها، فإذا بها تنصدم من هول المشهد، وترى أقواما وجنودا غير قومها لم تعرفهم، فأوجست منهم خيفة، ولم تخبرهم عني خوفا علي من القتل، فقد ظنت أنهم أعداء وهي أسيرة لديهم. أخذوها لعند أبي بطريق البرجان وأمي ليسلوا حزنهم وفقدهم إياي بها، فأحبها والدي واتخذها كابنة له، فهي محبوبة. وبعد فترة رجع الحزن إلى قلب والداي وهما هما شديدا وغماه، كما حزن يعقوب على فراق يوسف. فقام أحد الحكماء والفنانين بتصوير ابنهما المفقود على لوح خشبي، فكان كأنه هو، ووضعوه في غرفة في كوخ، وقال لهما: إذا تذكرتما ابنيكما فاذهبا وادخلا هذا الكوخ وانظرا هذه الصورة وابكيا حتى ينغسل الهم من قلبيكما، فترتاحان لبعض الوقت، فإذا دارت الدائرة كرا هذا العمل، وهكذا دواليك. فاستمرا على هذه الطريقة وشعرا بالسلوى وانفراج الهم، وداوما على هذه الطريقة، فإذا بزوجتي قد بصرتهم وكانت على إسرهم، فدخلت هذا الكوخ، فإذا بها تصرخ وتشق جيبها وتنتف شعرها وتصيح، فجاءوا إليها يسعون من أقصى المدينة، وقالوا لها: ما بالك يا فتاة؟ قالت: هذا زوجي، وقد تركته خلفي في الجب الذي أخرجتموني منه، وقد خفتكم فلم أخبركم عنه. فذهبوا يسرعون في إنقاذه إلى جب الموتى، وإذ هو قد وضع ذبابة سيفه بين ثدييه، ووضع مقبض السيف على الأرض، وهم بطعن نفسه ليموت ويرتاح، وإذ يرى دلوا قد تدلى فوثب عليه فرحا، وقال هذا البطريق لأسيرنا اللخمي: ألم أقل لك يا صاح أن الفرج يأتي بعد الشدة؟ وهذا هو بيت القصيد من روايتي لك هذه القصة، وسأكمل لك القصة لترى ما عظم الفرج الذي ينتظرك. فخرجت فإذا بأبي يضمني، وأمي تقبلني، وحاشيتي تهتف باسمي، وجنودي يضربون الأرض بأقدامهم فرحا واحتفالا بإنقاذي، لأني كما أخبرتك في بداية القصة وحيد لأهلي، ولم آتي إلا بعد عناء وجهد جهيد، وإني مستقبل هذا البلد وبطريقها المنتظر، ولو أنهم تأخروا بضع دقائق لتركت السيف يخرج من ظهري، وكنت في خبر كان. فقالوا: هيا بنا لنرجع إلى بلدنا الحبيب، ولكن قلت لهم: انتظروا قليلا،
فعندي أمور لا بد لي أن أفعلها قبل هذا، فهذه زوجتي لها أهل قد تفطر قلبهم عليها لأنها مثلي وحيدة لأبويها، وقد يئسوا منها وتيقنوا أنها قد ماتت، ولكنها حية ترزق. فذهبت لعند ملك البرجان فأخذت زوجتي لعند والديها، ففرحوا فرحا شديدا وأقاموا لنا حفلا مهيبا احتفالا وعرسا بحياتنا، ومعاهدة مع قوم الروم ل30 سنة أخرى بأنه لا عداوة ولا حربا مع الجيران بعد اليوم. وعندما انتهى بطريق البرجان من قص قصته وتبشيره بالفرح، فإذا برسول الملك العام ملك الروم يطلب بطريق البرجان على عجل، فترك الأسير خلف ظهره منتظرا متفكرا بالقصة وعبرتها بأن الفرج يأتي بعد الشدة، وذهب ليلبي طلب الملك العام. فوجدت الملك مع البطاريق الأخرى يتناظرون فيما بينهم ويعملون عقولهم ويتكلمون عن المسلمين بأنهم ليسوا ذوي عقول ورأي وآداب، وإنما غلبونا باتفاق الرأي. فنفيت هذا وقلت لدي ما يثبت كلامي، الأسير المسلم الذي عندي فهو ذو رأي وأدب. فقال الملك العام: إنك من فرط حبك له تقول هذا. قال: لا، وأقترح عليك أيها الملك أن تدعوه إلى مناظرة مع البطاريق الأخرى. فقال: قبلت. فذهبت أسعى لأسيري اللخمي فوجدته منتظرا شاردا مهموم الحال ظانا أنه لا فرج متمنيا الموت. فقلت له: أبشر بالفرج، هاؤم اذهب لعند الملك وناظر البطاريق بأدبك وعقلك. وأخبرته بما تكلموا عن المسلمين. فقال الأسير: لا لا، لماذا فعلت هذا؟ بهذا مهلكي وليس فرجي، فإذا غلبت البطاريق غضب علي الملك، وإذا غلبوني شمتوا بي. قال: هذا عند العوام، ولكن عند الملوك إذا غلبتهم يعجب بك الملك ويكافئك بسؤالك عن حاجتك، وإذا غلبوك يفرح لنصرة دينه وقومه فيكافئك أيضا. فأنت على الحالين اسأله عن حاجتك بأن يطلق أسرك، فأنت على الحالين رابح. فقبلت هذا وذهبت إلى المناظرة، فإذ بالبطاريق قد اجتمعوا ويتناقشون بأمور يعمل بها العقل. فقلت لهم: أي واحد منكم كبير البطاريق؟ قالوا: إنه ليس معنا. فقلت: لا أناظر إلا أكبركم وأعلمكم. وعزمت على هذا الأمر وأصررت عليه. فطلبوه فسأله: كيف حالك؟ أجاب: بخير. كيف أصبحت اليوم؟ فأجاب: بخير. فسأله: كيف حال ابنك؟ فضحك الجمع ساخرا من الأسير ومن بطريق البرجان قائلين: أما علم هذا أن لمثل كبيرنا لا ينبغي أن يكون له ولد؟ حاشا أن يكون لهذا ولد، فهو مترفع عن هذه الأشياء. فأجاب الأسير: إذن كيف لا تقبلون على كبيركم أن يكون له ولد وتدعون هذا على ربكم؟ فنخر كبير البطاريق نخرة أفزعتني، وقال متجها لعند الملك: أخرج هذا الساعة من بلدك ليفسدن عليك قومك. فجهزوني وطيبوني وكافؤوني ورافقوني بالحرس حتى أوصلوني للثغور وانصرفوا. هذه هي قصتي يا أمير المؤمنين عبد الملك. فالفرج مقترن بالشدة، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. طلبا وليس أمرا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ولأعرف ما يعجبكم من قصص اكتبوا لي في التعليقات، واكبسوا اللايك إن أعجبكم المقطع فأعمل على شاكلته. والسلام عليكم.